جميع فوائد القرنفل الرائعة يلي رح تخليها صحتكم تتحسن، وكمان شعركم وجسمكم وكل شي، وجميع مشاكلكم الصحية بهيدا المشروب وهاي القارورة. إذا بدكم الوصفة بليز تابعوا الفيديوز للأخير، وكمان لا تنسوا الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس ليوصلكم كل جديد، وكمان لتدعموني للمزيد من الوصفات المجربة. كمان لا تنسوا تشيروا الفيديوز مع أصحابكم وأصدقائكم عبر الفيسبوك والإنستغرام وغيره من مواقع التواصل للإفادة، وكمان لتدعموا القناة. يلا نبلش. أهلين فيكم في قناة أسرار الجمال مع خبيرة التجميل والأعشاب سمر، عربية مقيمة بفرنسا، ورجعت لكم في فيديوز جديد. فيديوز اليوم هو عبارة عن فوائد العلاجية لعشبة القرنفل. ليتو كلكم أكيد تعرفوه، بعض المناطق بسموه المسمار. ليتو القرنفل له فوائد عديدة ورهيبة للجسم وللجمال وللصحة ولكل شيء. من فوائده العلاجية للجسم بيعالج السعال المزمن، وكمان بيعالج الزكام بكل أشكاله وأنواعه، بيعالج أمراض الرئة وضيق التنفس وآلام الحلق والأمراض المعدية، ويخلص من البلغم، وكمان يقوم بتطهير الرئة تماما من كل البلغم يلي عالق بها بسبب السعال المزمن. أنا حضرته لمشروب القرنفل ليتو مثل ما قلت لكم من قبل. الأعشاب الصلبة فينا نغليها حوالي دقيقتين بس بمي سخنة، وبعدين تصير جاهزة مثل ما انتم شايفين. ليتو مشروب القرنفل الرائع. كمان مشروب القرنفل بيعتبر علاج فعال ضد السعال والربو، بيخلص من البلغم يلي بيتراكم على الرئة بسبب السعال المزمن. كمان القرنفل يعتبر مضاد حيوي طبيعي، له خصائص مذهلة في علاج جميع الأمراض الجهاز التنفسي. كمان بيساعد على علاج حساسية الصدر وحساسية الأنف. نهائيا أحسن من الأدوية يلي إلها مضاعفات خطيرة على الصحة على المدى الطويل. كلكم تعرفوا إنه أدوية يلي تستعمل في علاج حساسية الصدر والأنف إلها مضاعفات كثيرة، بس القرنفل راح يعالجوه إن شاء الله بالاستمرار والاعتدال من غير أي مضاعفات. كمان بيحسن التنفس عند المصابين بالربو، بالاستمرار عليه راح يتخلصوا نهائيا من مرض الربو إن شاء الله. طريقة تحضير مشروب القرنفل الرائع العلاجية هي مثل ما قلت لكم. فينا نغليه معلقة هيك من القرنفل، بنحطها على كوب مي وبنغليها لمدة دقيقتين، بعدين نغطيها ونتركها حوالي 10 دقايق ونصفيها ونشربها بالليل كوب. وفي طريقة تانية، بنجيب كوب هيك، بناخد معلقة من حبوب القرنفل الرائعة، بنحطها، بنصب عليها مي مغلية كتير، وبعدين بنغطيها وبننقعها طول الليل لحتى الصبح. في الصبح بنحركها هيك بالمعلقة من شان تتجانس كل عناصره بالمي، ونصفيها ونشرب المي تبعها بس. أكيد لمدة 15 يوم لازم تستمروا عليه كوب من مشروب القرنفل على معدة فارغة كل يوم الصبح لمدة 15 يوم. وكمان فيكم تشربوا كوب تاني قبل النوم.
النتيجة بعد 15 يوم صدقوني نتيجة خرافية، راح تتحسن صحتكم، راح يزول البلغم، كمان راح تتخلصوا من الزكام ومن السعال وكمان من جميع أمراض الرئة يلي عندكم. هلا راح احكي لكم لطريقة استعماله للقرنفل، طريقته العلاجية والجمالية للحفاظ على الشعر وتكثيف الشعر وملء الفراغات. بنجيب قرنفل، معلقة أو 2 من القرنفل، بنغليها حوالي 10 دقايق بالمي السخنة، بعدين بنقيمها ونغطيها ونتركها لحتى تتفاعل، وبعدين نصفيها ونجيب قارورة هيك بخاخ. بعد ما يبرد القرنفل بنحطه بالقارورة مثل ما انتم شايفين، انا حطيته ليتو، وبنستعملها على فروة الشعر، هيدا البخاخ على فروة الرأس قبل الاستحمام، ويترك ساعتين قبل غسل الشعر. يستعمل مرتين بالأسبوع لملء الفراغات ولتكثيف الشعر بمدة قياسية. القرنفل يستعمل من سنين لعلاج جميع مشاكل الشعر مثل القشرة والتساقط، كمان رح يوقف التساقط وعلاج الفطريات والحكة يلي عندهم حكة بفروة الرأس كمان ينفع الهون. كمان بيخلص من هيشان الشعر، وكمان بالاستمرار يعالج الصلع ويملأ الفراغات ويصير الشعر كثيف وطويل. ليتو بنجيب هيدا البخاخ مثلا على فروة الرأس، بنبخه هيك وبنعمل مساج بحركات الايد هيك، وبنتركه على كامل الشعر، الفروة بس طبعا، وبنتركه لمدة ساعتين، بعدين بنغسل عادي بالشامبو والبلسم تبعنا. كمان في طريقة تانية لاستعمال منقوع القرنفل الرائع، فينا نجيب علبة ماسكارا فاضية، بنحط كمان مغسولة ما بدنا اياها، بنحطه لمنقوع القرنفل بالماسكارا، وبنضيف عليه بضعة قطرات من زيت الخروع الرائع. أكيد كلكم تعرفوا فوائده لزيت الخروع الرائع في تكثيف الشعر والرموش، وكمان يعطيكم شعر جديد. بنحط بعض النقاط على منقوع القرنفل بالماسكارا، وبنستعمله على الرموش لتطويل وتكثيف شعر الرموش، راح يعطيكم رموش جديدة طويلة وكثيفة وكمان صحية. وبهيك بنكون وصلنا لنهاية الفيديوز، بتمنى تكونوا استفدتوا، كمان بتمنى تشتركوا بالقناة ولا تنسوا تفعيل زر الجرس ليوصلكم كل جديد، وكمان لتدعموني للمزيد من الوصفات المجربة. كمان إذا عجبكم الفيديوز بتمنى تنشروه مع أصدقائكم وأحبابكم على مواقع التواصل مثل الفيسبوك والإنستغرام للإفادة، وكمان لتدعموا القناة للاستمرار.